هاد le cake بقوة ما كيطلبوه ليا وليداتي ولا معتمد عندي على الاقل جوج مرات في السيمانه. كيجي خفيف ومفشفش ومفزك بديك الكريمة اللي كتذوب في الفم، كيجي رائع البنات، ضروري ما تجربوه باش تعرفوني على اش كندوي. اول حاجة كناخذوا واحد le bol اللي كنديروا فيه جوج بيضات بدرجة حرارة المطبخ، كاس ديال السكر سنيده قياس العنبه، كاس ديال زيت نباتيه قياس العنبه، وكنخلطوا الخليط ديالنا مزيان. كنزيدوا كاس ديال الحليب، الا ما كانش متوفر يمكن لكم تستعملوا yaourt nature اولا بنكهه ال vanille. كنزيدوا الدقيق حسب الخليط، وهنايا عندي جوج خمارات من فئة 8 غرام. الدقيق البنات انا هنايا استعملت جوج كيسان ونص ديال دقيق الفورص اللي كيكون ديال الحلويات. صافي كنخلطوا حتى كتجانس لنا الخليط ديالنا وكنديروا في ال moule بهذه الطريقة هذه. انا هنايا زدت شوية ديال la crème pâtissière، هي اللي كتعطي واحد المذاق رائع لهاد le cake هذا، والتزيين كيبقى اختياري باي حاجة متوفرة عندكم. وكندخلوا الكيك ديالنا حتى كيتحمر لينا، وبالصحه والراحة.